أركان أركان بداية نرحب بكم أيها الجمع الكريم تحية طيبة باسم المنظمة اليزيدية للتوثيق. نقيم اليوم أحياء الذكرى السنوية الخامسة للإبادة الجماعية لليزيديين، حيث سيتخلل هذه الفعالية إيقاد الشموع على أرواح الشهداء الطاهرين من الأزيديين الذين أصبحوا ضحايا لمجرمي داعش الإرهابي، وعرض صور للإبادة اليزيدية. ونبدأ فعالياتنا هذا بإلقاء الكلمة، ونرحب بكم. كلمة المنظمة يلقيها الحقوق حسام عبد الله مدير المنظمة اليزيدية للتوثيق، فليتفضل مشكورا. بيان المنظمة اليزيدية للتوثيق في ذكرى الإبادة الجماعية لليزيدية للسنة الخامسة. تمر اليوم ذكرى سوداء، ذكرى يوم مفجع ومظلم من تاريخ البشرية. فقبل 5 أعوام من الآن، وبتاريخ 3/8/2014، هاجم ما يسمى تنظيم الدولة الإسلامية في العراق والشام الإرهابي المتطرف داعش أفراد الأقلية الإيزيدية في العراق، تحديداً في قضاء شنغال والقصبات التابعة له، بشكل منظم وبسياق واضح وواسع النطاق، مستهدفاً أفراد هذه الأقلية بدافع إنهاء وجودها عبر ارتكاب جرائم وحشية وبربرية لا إنسانية، بإطلاق حرب شاملة ترصدت أفراد هذه الأقلية في جميع مواطن تواجدهم في العراق، حيث تستند هذه الحرب إلى أسس دينية كما برر لها في بياناته وإصداراته. وقد تم إثبات هذه الأفعال بمناسبات عديدة على المستويات المحلية والإقليمية والدولية، وتم وصفها إنها ترتقي إلى جريمة الإبادة الجماعية. لم يكتفي التنظيم المتطرف ولم يذكر أي جهد بشري أو آلي أو تكنولوجي لمواصلة عملية إتمام مخطط إنهاء وجود الأقلية الإيزيدية، حيث أصدر أوامره بالطمس الكلي لمعالم وهوية الديانة الإيزيدية الفريدة من نوعها، والتي تمتد جذورها إلى ما يقارب 6500 عام، عبر تفجير جميع المراكز والمعابد والمزارات الدينية والتي تعود للمعتقد الديني الإيزيدي. إننا اليوم إذ نستذكر ونستنكر وندين ونشجب بأشد العبارات كل هذه الأفعال والانتهاكات التي أحدثت شرخاً في الضمير الإنساني الحي، فإننا عازمون على صيانة الإرث الذي تركه شهداؤنا الأبرار وباقي ضحايا هذه الجريمة المروعة، متخذين من خياراتنا الاجتماعية كالتضامن معاً على مستوى المجتمع الإيزيدي وسيلة وآلية لتجاوز هذه المحنة العصيبة من تاريخ الإيزيدية في العالم. إننا كمنظمة حقوقية معنية بالملف الإيزيدي القانوني والتوثيقي وعاملة بمجاله، وباقي أصدقاؤنا وشركاؤنا ومحبينا في العراق وخارجه من المتضامنين مع المجتمع الإيزيدي، نترقب يوماً بعد يوم تقدم ملف هذا المجتمع على المستوى الدولي للاعتراف الأممي بهذه الإبادة الجماعية، والعمل على دعم أفراد هذا المجتمع الإيزيدي، حيث إننا جميعاً نؤمن أن لا طريق للسلام العالمي بدون أن تحقق العدالة، أن يتم تحقيق العدالة الكاملة لضحايا الظلم والاضطهاد أينما كانوا وأينما وجدوا، والرحمة لشهدائنا الأبرار. دستوری خدای و دستوری تاوسی ملک پشتی درباز کرنا 5 سالا سر عبادت زدیارا امد بجن خدای و تاوسی ملک اتشوی برحمینه و ازدیت مای بسترینه الخوش کو داکت مجی بک خیر و سلامتی دنیا ملک خدایا او دره و عمل پی و کسک نامین غیر شای قدرته علم ما و قول بیت ما تشتکنا ما کجی خبر ندان علم خودت کو فرمان کب وان مراکر ودعی ما خوش وان خراکر وان زیر و مال مال خوب راکر
گمبدیه کی ناموسا متانی مبانگروی سلطانی و مشرکشا خون هرکی مینا کانی بانت کم برای مزنا و فرمان تیسر مبلزنا دین شیرین شیرینش متخوازنا خوزکا هم بمرن هم دین شیرین شیرین ناگوره دنیا ملک خودیا گلک جو امیرال به فرمانه جی سر خدا تعبا وانجد با خدا نے مبتنا ناچه لن علم خودت بيجي أرض خودت تبكى ملي ودار وبري زوزانا تفخى ملي خاطرة مهي وبراني سري بري دنيا ملكي خديا وخلف الخديو خدي دعاء خير وخلمت دعاء مشكا بكاو أمد كيمن وخدي تماما